أنا شايف إن يوم الثلاث القادم بعد بكرة تحديدًا ناسا مجهزة لنا مفاجأة، ما هو كل التسريبات دي وكل المعلومات اللي عندنا عن اللي هيحصل يوم الثلاث يدل على إن الصور مبهرة وهننسى كل معلوماتنا اللي اتكلمنا فيها قبل كده. 5 صور أساسية هنشوفها في المؤتمر الصحفي عصر يوم الثلاث بتوقيت الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، تقريبًا الساعة 4:30 بتوقيت القاهرة، 5:30 بتوقيت مكة المكرمة، 10:30 صباحا بتوقيت شرق امريكا. لكن ايه هي ال5 صور دي واللي هنشوفها بالالوان الكامله؟ كنا اتكلمنا على بعض الكلام عليها الفيديو اللي فات، لكن النهارده بيان رسمي بيها بقى. تعالوا نشوف. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات انفوسفير غلاف معلوماتي. ولو المحتوى بتاع النهارده عجبكم ما تنسوش بقى الدعم لينا باللايك والشير، ولو كنت مش مشترك في القناه يا ريت بقى تشترك معانا وتفعل زر الجرس. يلا على اول صوره. الصورة الأولى هتكون لسديم كارينا، وده من أكبر السدم وأكثرها سطوعاً في السماء، وبيبعد عننا 7600 سنة ضوئية ضمن كوكبة كارينا الجنوبية، وقطرها 460 سنة ضوئية. وعلشان نعرف نحدد بقى يعني إيه قطرها ده، أقدر أقول لك يعني من أول السديم على الشمال كده لغاية أقصى اليمين، المسافة دي تقدر ب 400 سنة ضوئية. طبعاً مسافة شاسعة جداً. والسدم زي ما قلنا قبل كده في حلقة السديم، هسيبها لك برضو في صندوق الوصف. السدم دي هي مصنع للنجوم، وهي عبارة عن تجمعات كبيرة للغاز والغبار، واللي تقريبا اتشكلت من انفجار النجوم الاوليه او نتاج اندماج المجرات ببعضها. كمان السديم ده اللي هيظهر في صور ناسا بكره الثلاث ان شاء الله بيتميز بنجومه العملاقه، ومنها النجم الشهير ايتا كارينا، النجم فائق اللمعان واللي اكبر من شمسنا 150 مره. ده زائد انه من النجوم العجيبه جدا، ومحاط بسحابه سديميه عملاقه جذابه المظهر، وكانه الطاووس اللي بينفش ريشه عشان يورينا جماله. عايزك كده وانت بتتابع معايا الفيديو تقارن الصور ديت اللي معانا حاليا بالصور اللي هتشوفها ان شاء الله يوم الثلاث لنفس النماذج دي من تلسكوب جيمس ويب. خلي بالك تصوير السدم ده صعب، وعشان كده احنا منتظر، انا بنفسي يعني بفارغ الصبر، بقول لك انا منتظر فعلا بفارغ الصبر، لان التلسكوب ده هيكون حرفيا قادر على اختراق الغبار والغاز، وهيغوص اكتر واكتر داخل ادغال الفضاء المليئه بالسحب والغاز والدخان. الصورة الثانية بقى ل WASP 96b، وهتبين الطيف بتاعه في الغلاف الجوي بتاعه، وهو بالمناسبة كوكب عملاق خارج المجموعة الشمسية بتاعتنا، وبيتكون اساسا من الغاز، وعلى بعد 1150 سنة ضوئية من الارض، وبيدور حوالين النجم بتاعه مرة كل اقل من 4 ايام ارضية يعني، وتقريبا كتلته اقل من نصف كتلة كوكب المشتري. والكوكب ده تم اكتشافه في سنة 2014. احنا مش هنشوف صورة للكوكب ده زي ما بقول لك كده، وانا قلت كده امبارح على فكرة في الفيديو اللي فات، ممكن ترجع له من الاي اللي فوق دي. اللي هيتصور من الكوكب ده هو طيف الغلاف الجوي بتاعه، ومن خلال الصورة دي هندرس المواد الكيميائية اللي بيحتويها الغلاف الجوي بتاعه، والدراسة دي مهمة عشان نعرف هل ممكن يكون في حياة هناك ولا لا. الصورة الثالثة لسديم الحلقات الجنوبية، وده تاني سديم معانا في القايمة، بيطلق عليه سديم كوكبي، بس التسمية دي بتطلق أظن للسدم اللي بتشكل نجوم وكواكب. يمكن نكتشف عليه كواكب بعد كده، مين عالم. المهم إن هو سديم صغير، قطره ومسافته نصف سنة ضوئية، يمكن عشان كده أطلقوا عليه سديم كوكبي. المهم هو عبارة عن سحابة غازية بتحيط بنجم يحتضر ومنتظرينه يموت، الله أعلم إمتى. وهو بالمناسبة على بعد 2000 سنة ضوئية مننا، وكمان هو مش نجم واحد، لا هتلاقيه نجمين. الأكبر اللي بيكون سطوعه عالي وظاهر، والنجم الأكبر ده درجة حرارته عالية جدا، وهو اللي بينفخ في الغاز والغبار حواليه، وهو كمان سبب الشكل الرائع والجميل للسحابة السديمية دي. وزي ما قلنا من شوية إن جيمس ويب هيكون بطل في تصوير السدم ده عشان قدراته التكنولوجية والهندسية العالية والتصوير بالأشعة تحت الحمراء. الصورة الرابعة لستيفانس كوينتنت، وهي عبارة عن مجموعة مجرية مكونة من 5 مجرات، وبتبعد عننا 290 مليون سنة ضوئية في كوكبة بيجاسيوس، وهي بالمناسبة أول مجموعة مجرات مجمعة تم اكتشافها على الإطلاق. والمجرات المجمعة دي بتكون المسافات ما بينها ضئيلة جدا، وكأنها اتحدت مع بعض وكونت تجمع مجري مدمج في مساحة صغيرة جدا. وإن شاء الله هنتكلم في حلقة منفصلة عن النهاردة بالتفصيل عن المجموعة المجرية دي. الصورة الخامسة والأخيرة بقى هي لمجموعة المجرات SMACS 0723، والمجموعة المجرية دي مهمة جدا لكتلتها العالية وجاذبيتها الفائقة، علشان كده بنسميها مجموعة مجرية بها عدسة جاذبية، وبالتالي هتقدر كمان ترصد مجموعات وراها بقى في الكون الصحيح وفي الأماكن اللي أبعد منها، لأنها حرفيا عدسة مكبرة لما خلفها من أكوان وعوالم. طبعا مهم جدا رصد المجموعة المجرية دي بتلسكوب جيمس ويب، لأن المنطقة مليئة بالسدم والسحب الكونية،
كونيه، وبالتالي محتاجين لقدرات عمهم جيمس ويب. كان برضه من فتره اترصدت المنطقه دي بتلسكوب سبيتزر، وتلسكوب سبيتزر بيعمل بالاشعه تحت الحمراء لكنه بعيد جدا عن قدرات جيمس ويب. وعلشان نظل في تشويق كبير لغايه بكره، كان فريق تلسكوب جيمس ويب نشر صوره خطيره عرضتها انا برضه في الفيديو اللي فات. الصوره عرضتها ناسا يوم الاربعاء اللي فات، وهي صوره اختبار هندسي على فكره. تخيل صوره اختبار هندسي، مجرد اختبار تطلع لنا مئات المجرات البعيده واللي بتسكن في اعماق الكون. لو استخدمنا بقيه الادوات هيظهر لنا ايه؟ الصوره اللي عرضتها ناسا الاربعاء اللي فات من خلال مستشعر التوجيه الدقيق FGS. الصوره دي اخذت وقت 32 ساعه لغايه ما تظهر، والتقطت 72 لقطه. والصوره دي رغم انها اختباريه ومن جهاز هدفه الوحيد توجيه الرصد للتلسكوب، يعني مش مختص المستشعر ده الا بعمليه توجيه الرصد فقط، وبالرغم من ده كله كانت الصوره قويه جدا وتعتبر اعظم صوره لاعماق الكون السحيق. فما بالك بالصور اللي هتشوفها بكره الثلاث. ان شاء الله هنكون معاكم في امسيه ليليه جميله يوم الثلاث القادم علشان نتكلم عن وقائع المؤتمر الصحفي دوت، ونناقش مع بعض الصور اللي ظهرت في المؤتمر وايه بتمثل المجتمع العلمي. يلا بقى شدوا الاحزمه بقى، لازم تشترك في القناه وتفعلوا الجرس علشان توصلك كل التحديثات اللي هنرصدها معاكم طوال الفتره اللي جايه، ومتابعه استكشافات جيمس ويب وازاي هتقلب الوسط العلمي كله والفيزيائي والفلكي في صفه خاصه. ويا ريت بقى ما تنسوش بقى اللايك والشير. اللايك مهم جدا عشان الفيديو يوصل لناس تانية مهتمه بعلم الفلك ومهتمه بمتابعه محتوى قناتنا انفوسفير غلاف معلوماتي مع محمد فهمي سليم. اشوفكم على خير ان شاء الله. سلام عليكم.